اليوم اخواتي ما جيتش باش نهضر معاكم على الماكله ولا طياب ولا حتى حاجه. جيت نهضر معاكم على الفيروس تاع كورونا، ربي يعافينا ويعافيكم ان شاء الله. يعني il faut pas prendre les choses à la légère, il faut se protéger au maximum. يعني ماشي حاجه نستهونوا عليها. Il faut être conscient. وعندي un petit mélange نقدروا نعقموا به beaucoup de choses. عندي لو جافيل وعندي الكحول، ماذا بيكم يكون 90%، انا عندي 70% توفر عندي، ونضيفوا عليه الماء. درت 3 دوز تاع لو جافيل، درت 1 دوز تاع الكحول ودرت 1 دوز نتاع الماء. je mélange très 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 bien et puis le mélange تاعنا il va être prêt à utiliser. كي نكملوه قلت لكم نخلطوه بيان ويكون prêt à utiliser. يعني اخواتي واخواني، ثاني نوصيكم الكمامات، c'est très important surtout كي نكونوا dans une voiture في des places fermées, des endroits fermés, il faut faire très attention. ثاني l'argent، نتعاملوا beaucoup مع l'argent، الدراهم، حتى دراهمنا لازم يتعقموا. si quelqu'un touche l'argent وفيه le virus ربي يعافينا يقدر ينتقل facilement لينا. هنا j'ai pris un coton disque ولا du coton ولا un petit chiffon نشمخوه. هنا j'ai pas pu filmer et puis l'essuyer بالبرودوي. رشيت عليه le produit ونمسح que ce soit les billets que ce soit les pièces هذوك نغطسوهم ديريكتومون في المحلول تاعنا. وثاني عندنا لي بوانيي تاع لي بورت تاع الدخله تاع الدار، اونكي عندك ان انفيتي ولا حاجه لازم تعقموهم. فوالا جو في ان بتي اكزامبل. هنا في الدار يعني كاين البيبان تاع برا وكامل نعقمو كلش. و اريتي ما عادش تسلموا على بعضاكم، ما تبوسوا ما تخمسوا ما والو. واللي يعرف روحو مريض يكح فيه العرق، يسحب العرق لا فييفر كي دور بلوس دو 3 جور اي تو، يروح للطبيب، ماشي عيب يروح للطبيب ويشوف يلغاسور كي تو فا بيان. وهذه هي، ماشي نقعدون مع لو فيروس ربي يعافينا ويعافيكم ومن بعد نقلوه للناس ونولوا لا فامي. سي ترو ديفيسيل. كل واحد يحافظ على روحه وديروا الكمامات كي تكونوا برا، ديروه ماشي عيب. ثاني لا فواتور سي تري امبورطون، لي بوانيي ومن داخل ثاني سورتو كي تعود اون فواتور فاميليال نتا وخاوتك ولا باباك خوك، يعني اون فامي كبيره. انا نخرجو كامل انا نجو كامل دونك اون ا بور نعقمو بور اتر راسوري. لي بوانيي تاع داخل لي زوبسيون كامل اللي نحتاجوهم لداخل يتعقموا ان كوطون فيه لو برودوي ويلا اي فوالا. وديروا الكمامات برا، ماشي عيب ماشي حرام ما والو. ما تشوفوش اراء الناس باسكو يا دي جون دير كمامه يقول الي مالاد ما il faut pas prendre les choses à la légère comme je vous ai dit. Voilà tout ce qui est option. surtout قلت لكم كي تعود لا فواتور تاعك يعني تاعك على بالك شكون اللي يركب فيها وشكون هاك شكون هاك شكون اللي توشيتو، معليش. بصح كي تكون اون فواتور فاميليال ولا تاع الخدمه ولا تاع il faut pas risquer. tout effectivement toutes les options اللي لداخل qu'on peut toucher. واللي يدخل في لا فواتور مع ناس il fait attention، يدير كمامه، il ouvre les fenêtres et tout. فوالا. وعندنا ثاني لو ديزانفيكتون هذوما اللي تشوم لا فارماسي
كل واحد يكون عنده واحد في لابوش تاعو كي يخرج اون كا يلتوش حاجه، اون سي جامي اون سي جامي. واللي ما عندوش يدير لو برودوي هذا في بواطه صغيره ويدير به. و اون بتيت شوز لا ديرنيير اللي بغيت ننصح الامهات اللي عندهم الرضع، هذا لو فابو هذا تاع النيف فولي تيليزي لولادكم ميم ما يكونوش مرض بلا غريب ولا، ديروه يقضي على لو ميكروب، باسكو لو ميكروب كي يروح للنيف تاع لو بيبي سا برون دو طون باش يهبط لي بومون اي تو. دونك ديروه ثاني كيما يموت لو ميكروب في النيف، هذا لو كونسيل تاع الكاليتوس داخل اون مارميت وبخروا به الدار كامل. ولو بيبي تاعكم اذا مريض بلا غريب ديروا البصله هذيك المدوره قصوها على زوج الى تبوشانيف وقصوها على زوج وثقبوها مليح وحطوها بحذا الوساده تاعو باش يتسرح نيفو. والوقايه خير من العلاج. ما تقولوش سي ريان دو تو كورونا سي ريان دو تو، الوقايه ثم الوقايه ثم الوقايه. ايفيتيو السلام، ايفيتيو تخمسوا على الناس، ايفيتيو وغسلوا يديكم تري تري بيان، سي تري امبورطون. ميتي لي ماسك سي تري امبورطون. ما تخرجوش بوكو، ما تخرجوش الا للضروره. نو تريني با دور، ما تقعدوش في القهاوي وين كاين الغم كلش فيرمي، نو ما تروح يعني je trouve pas quoi dire. لازم الواحد il fait attention. هذا ما كان autre chose على ربي. واخر حاجه نشوفها تري تري امبورطونت، ما تنساوش دعاء الرسول صلى الله عليه وسلم: إنا نعوذ بك من البرص ومن الجنون والجذام وسيء الأسقام. إن الله العافية والسلامة للجميع. ربي يحفظكم إن شاء الله. إلى الملتقى.